كان صاحبي في المغرب، كنا خدمنا انا وياه في طنجه، ودارت الايام الاخوان هو جا لهنايا. كيف كيقول واحد المثل، الرجال يتلاقاو الاخوان، الرجال ما يتلاقاوش. اخوان، بوكاديو ديالنا كيف كتشوفوا. شربي، هادشي اللي كاين. دراري، السلام عليكم. دابا الاخوان كنتواجد في واحد بلاصة في برشلونة معروفة الاخوان، بلاصة اسبانيا الاخوان، قريبه للملعب ديال مونجويك ديال برشلونه. هذه هي الدراري، اللي ما عمرو جا ليها. دابا الاخوان راه هنا فين كيديروا واحد ال fiesta، كيديروها في راس العام، كيديروها الاخوان في هذه البلاصة هذه، في بلاصة اسبانيا. هنا فين كيديروها من راس العام كيديروها هنا. الاسبان كاملين كيتجمعوا في هذه البلاصة هذه هنا الاخوان، هنا في القدام، هنايا في واحد الدروج تما فين كيديروا ديك ال fiesta، وقريبا ان شاء الله غيديروها في هذا راس العام هذا 2026، غيديروها هنا. دابا الاخوان هاد العام كانت الشتا مزيان في اسبانيا، داكشي علاش ولاو كيطلقوا هاد النافورات هادو. ما كانت في 2023 هاد النافورات الاخوان ما كانوش كيخدموهم كاع نهائيا، حيت كان الجفاف شوية والماء ناقص. ودابا الاخوان الماء موجود تبارك الله في اسبانيا، كاينه الشتا مزيان والماء بزاف تبارك الله، ولاو كيطلقوا هاد النافورات كل عشية ديال السبت هكايا وكيطلقوهم. وهنا الاخوان الناس عايشين الحياه، كل واحد داخل سوق راسو، ما كاينش اللي يقول لك لا. واحد الحاجة الدراري لاحظتها هنايا، ما كاينش اللي يقول لك لا واه صورتيني، لا واه ما تصورنيش، لا هادشي ما كاينش هنايا. التليفون ديالك صور كيف بغيتي، ما كاينش اللي يدوي معاك. هنا الاخوان غادي نطلع للفوق نصور لكم ديك النافوره كبيرة تشوفوها. ما فيا اللي تستمتع بوحدها الدراري، ضروري حتى المشاهدين يستمتعوا. وانتم الاخوان كيف كتشوفوا، انا والدري صاحبي عزيز من ميدلت الدراري، الناس ميدالت تاعي، الناس ميدالت الدراري. الدري هذا الاخوان كان صاحبي في المغرب، كنا خدمنا انا وياه في طنجه، ودارت الايام الاخوان هو جا لهنايا. كيف كيقول واحد المثل، الرجال يتلاقاو الاخوان، الرجال ما يتلاقاوش. وتحية للرجال فيما كانوا الدراري. وكتما دابا الاخوان غادي نمشيو نختموها بواحد بوكاديوس ديال الكواركا، واحد التركي هنايا كيبيع بوكاديوس، عنده الصراحة الماكلة نقية. نمشيو الدراري ونشارك معكم بوكاديوس ديال الكواركا. واخا الاخوان ما كنبقاش نلقى اكثرية الصف بزاف، حيت كيكونوا بزاف عندهم مشهور هنايا، عندهم الماكلة نقية ديال الكواركا. هذاك بوكاديو باش كيخدموه بواحد العطريه ديالهم، كتجي ديك الشاورما مزيانه الدراري. ولقيتوني دابا غادي لديك البلاصة. وانتم الاخوان هنا البلاصة فين غناكلوا بوكاديو، الناس شادين الصف هنايا. شوفوا الاخوان دابا هذا التركي هذا مصطفى كباب كاين في بلاصة اسبانيا. الا بغينا ناكلوا عند هذا دابا الدراري خصنا واحد الساعة ولا ساعة والصرف غير باش يدوز هذا الصف كامل. ولكن الاخوان عندهم ماكله ناضيه الصراحة. مصطفى كباب. دابا الاخوان خليت الدري صاحبي تما شاد النوبه، نمشي نتقدى شي حاجة من هنايا ونرجعو نشدو النوبة تما ناكلو داك بوكا ديال الدراري. عنده الماكلة الصراحة نقية، احسن من دوك باكستان. باكستان اكثرية كيكونوا معفونين بحال الشكل ديال هنا. عندك الماكلة هنا الدراري، عندك تواركه والمغاربة ديالنا، حتى المغاربة ديالنا كيصراو الماكلة الصراحة. الدراري كيف كتشوفوا حنا شادين النوبة باش ندخلوا لهاد البلاصة نقصيو فيها. سمينا الاخوان ديال بوغاديوس. دوروم انو ¿Cuánto? 50. Tengo 50 céntimos. اخوان بوغاديوس ديالنا كيف كتشوفوا. هذا هو الاخوان بوغاديوس كيف كتشوفوا. كاين دابا غير بصله الاخوان والبطاطا، سميتو بصله ومطيشه ربي. هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين الدراري، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله الاخوان، adiós الدراري، السلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله.